السلام عليكم حباباتي صحاباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد الفيديو ديال هاد النهار جبت لكم ال projet ديال بنتي ديال الحيوانات المفترسة، الحيوانات الاليفة. ها هو تاع الامازيغية. غادي نبداو بالاول، يعني اغيلاس النمر. هانتوما كما كتشوفوا تاعي ملك الغابة. وقفتو على شجر على حجره ايراد. والثالث الديب والشن، وواقف على ازرو. كما كتشوفوا دايرة هذا الربيع بالميكا، بالميكا. نفوتو لهاد البركة د الماء والتمساح. اغوشاف، سميتو اغوشاف. قيلا هادي السوسيه ولا امازيغيه ديال الاطلس ولا انا ما عرفتش. امدغ هي الزرافه. درت حداها واحد الشجيره. هانتوما هادو الحيوانات مفترسة. هاد الزرافه غير زدتها هنايا مع اختها تونسها. و إلو الفيل، ها هو. عاونتني فيه بنتي، حتى هي كتقطع، حتى هي كتلون، حتى هي كتعلم. وهذا السلطعون ها هو في النهر. ودرت هذا النهر زوقته بهاد اللعيبات ديال الربيع، زوقته بالحجر كما كتشوفوا. هادو الحيوانات المفترسة. دابا نفوتو الحيوانات الاليفة. هذا ارنب مسكين شوهتو كاع، بقى كاع بان ارنب. سميتو اوتيل. و هادي البقرة تافوناست. وهذا ايلال طير، ها هو كيطير. ايلال. وهذا الجمل الغم. وهذه واحد النخيله حداه درتها هي غير بالكرتون. وهذا معزة، تنقلب على الاسم ديالها مازال ما لقيتوش، ما قلبتش عليه باش ما لقيتوش. غادي نديرو حتى هو الاسم. ودرت هاد الصور زعما، ودرت بيناتهم بين الحيوانات المفترسة هادو، درت لهم هذا. خاص السلطعون كان عليا نديرو هنايا، لكن درتو تما احسن. هانتو جا زوين صراحة الشكل ديالو من الفوق. هذا هو الشكل ديال المشروع ديال بنتي. يلا البنات، نخليكم في الخير حتى شي ساعة ان شاء الله، شي ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. يلا الله يعاونكم، ونتمنى يعجب لكم الفيديو ودعموني ب j'aime ديالكم والاشتراك اللي ما مشاركش، اللي مشارك شكرا بزاف. يلا بسلامه.